الرحيم. بعد أن انتهينا من معرفة السعال، أسباب السعال، متى يجب تحويل مريض السعلة، وشرح لبعض مسببات السعلة والأعراض، ومعالجة السعلة الجافة، نأتي الآن إلى معالجة السعلة الرطبة أو بما يعرف طاردات البلغم ومزيلات البلغم، الإكسبكتورنت أو بما تعرف باسم مقشعات، والميكولايتيك تعرف باسم مذيبات. طيب، هذه الأدوية التي تستخدم مع السعلة الرطبة مثال عليها مادة الجليسرايل جوانيكوليد أو التي تعرف باسم جوانيفيسين. بمعنى تيجي تشوف الدواء حق السعلة، خاصة لو كان يقول لك مكتوب عليه ايش؟ ويت كف للسعلة الرطبة، بتحصل فيه مادة يسموها جوانيفيسين. ايش عمل الجوانيفيسين هذه المادة يقول لك تشتغل عمل ايش؟ عمل مقشع اكسبكتورانت. هذه المادة صنفت بشكل وحيد من مجموعة ال FDA على اساس انها ايش؟ مقشعة للبلغم. ما معنى مقشعة للبلغم؟ هذا مجرى الهواء، هذا تكون الميوكس اللي موجود معانا. في بعض الحالات في معانا اللي هي الاكسبكتورانت المقشعات تعمل زيادة لإفراز السوائل والماء خلف الميوكس اللي تكون، يعني من السطح نفسه حق الجدار حق الأغشية حق القصبة الهوائية، يحصل زيادة لإيش؟ لإفراز سائل أو لإفراز سائل الماء. هذا بيعمل لي زيادة في الحجم، بزيد حجم إيش؟ الميوكس، بيزيد حجم الميوكس. طيب ولين يزيد حجم الميوكس؟ لين يزيد حجم الميوكس تقول لي راح يعمل لي انسداد، صح؟ بيعمل انسداد. بس الآن لما بيزيد وانت تسعل تعمل عملية الطرد، ففي إمكانية انه يخرج بسهولة. ولكن إذا كان البلغم لاصق مثل السطح على سطح مجرى الهواء، لاصق في السطح، فيواجه صعوبة انه ايش؟ يطرد. فهذه فكرة عمل ايش؟ الاكسبكتورانت، انها تزيد حجم الميوكس، زيد دخول الماء للميوكس فحجمه يزيد، فانت لما تسعل يحصل فيه قشع، فلذلك سميناها بالعربي مقشعات. وصلت معانا الفكرة؟ فلذلك المريض لما تيجي تعطيه دواء في مقشعات البلغم، بعد يومين يرجع يقول لك انا استخدمت الدواء احس البلغم زاد. هنا لازم تسأله سؤال، طيب تحس البلغم زاد، بس هل تحس انه بدأ يخرج ولا ما يخرجش؟ لا، يقول لك لا، احس انه البلغم زاد بس يخرج. كان من اول قبل ما استخدم الدواء كان احس فيه مثل البلغم بس خفيف مش راضي يخرج. وصلت الفكرة معانا؟ الان يقول لك لا، احس انه البلغم زيادة فبدأ يخرج بكمية كبيرة. فعملية انه بدأ يخرج هذه فعالية الاكسبكتورانت اللي هي مقشعات البلغم. طيب، كم هي جرعة الجوانفيسين؟ يقول لك جرعته للبالغين من 200 ملغ إلى 400 ملغ كل 4 ساعات، بشرط ألا تتعدى الجرعة اليومية إلى 2.4 جرام، يعني إلى 2400 ملغ. يعني 400 ملغ كل 4 ساعات، يعني كل 4 ساعات بمعنى 6 مرات، تمام، في اليوم. بمعنى 400 في 6 كم راح تطلع معانا؟ 400 في 6 يا عزيزي 2400. هذه الجرعة اليومية بشرط انه ما يتعداهاش، يعني 200 250 300 الجرعة ماكسيمم 400 كم؟ 6 مرات في اليوم، بمعنى لا تتعدى 2.4 جرام بير داي. في الأطفال وبتفضل من عمر كم؟ من عمر 6 سنوات إلى 12 سنة. في هذه الحالة يكون الجرعة حقهم من 100 إلى 200 ملغ كيو فور اور، ماكسيمم 1200 ملغ، بمعنى نصف جرعة البالغين. وعرفنا ما معنى اكسبكتورانت مقشع، وما هو الدواء المعتبر كاكسبكتورانت من الاو تي سي. هل يوجد ادوية ثانية تعتبر اكسبكتورانت؟ نعم، يوجد مواد ثانية وكثيرة، ولكن اعتبار الجوانفيسين كاو تي سي فقط. الدواء الثاني اللي هو دواء البروموهكسين، والذي يعتبر ميكولايتيك. ما معنى ميكولايتيك؟ هنا مش الفكرة مقشع للبلغم، هنا مذيب للبلغم. هنا ممكن لو تشتي اذكرك او اعمل لك حاجة كذا للملاحظة على اساس تمسك معاك ما معنى مذيب. شفت لين يكون معك مثل الزفر في يدك زيت وتعمل عليه فيري،
كيف الفيل يبعد الزفر؟ كيف الليمون يبعد الزفر؟ عن طريق تكسير الروابط، عن طريق تكسير الروابط المتكونة لإيش؟ لهذه الدهون، تكسرها. والميوكس الفيسكوسيتي حقه اللزوجة عالية، فلذلك تواجه صعوبة انك تطرد البلغم من الجهاز التنفسي، فلذلك تستخدم الميكولايتيك تعمل إذابة. إذابة لمن؟ إذابة للبلغم، مما يسهل عملية طرد البلغم وخروجه وإذابته وانتهائه من إيش؟ من الجهاز التنفسي. طيب البرومكسين ميكولايتيك، عرفنا ما معنى ميكولايتيك؟ مذيب، بمعنى لا تأثير على اللزوجة وليس لها تأثير على الحجم، بعكس الإكسبكتورانت. الإكسبكتورانت أول كانت تزيد الحجم، الميكولايتيك هنا لا تزيد الحجم. اللي بعده يقول لك ممكن استخدامها في حالة الريسبيراتوري ديزوردر اسودت وذ ايش؟ برودكتيف كف مع سعلة إفرازية وسعلة رطبة، غالبا يعطى فمويا بجرعة 8 إلى 16 ملي جرام تي اي دي. البرومكسين موجود منه شراب، قطرات، موجود منه خليط مع أدوية السعلة، وفي منه برضو حبوب للبلغم. كده خلصنا طاردات ومزيلات البلغم. تقول لي طيب باقي مجموعة أخيرة هنا، هذه لأهمية الموضوع، تمام، فنحن نتكلم عليها كذا كلمتين على السريع. هي تعتبر مذيبات البلغم الأكثر شيوعا. يقول لك تعريفها: تعمل ريديوز للفيسكوسيتي، تعمل تقليل لإيش؟ للزوجة في الإفرازات حق الجهاز التنفسي، من غير أن تؤثر على على الحجم، من غير ما تأثر على الحجم. في معانا فيها مجموعة الميكولايتيك، أشهر ثلاثة أدوية اللي هو دواء الأمبريكسول، دواء البروموكسين اللي تكلمنا عليه سابقا، والأمبريكسول والإن أستايلسيستين. جميعهم لهم تأثير على إيش؟ على الميوكس اللي موجود بآثار وعمليات مختلفة. فمثلا دواء البروموكسين يقول لك يعمل تأثير على على المخاط في مرحلة التكوين، في الفورميتيف ستيج، في مرحلة التكوين يتداخل البروموكسين يتداخل في إنتاج مخاط أقل لزوجة ويسهل عملية طرده، بمعنى يغالطني في إيش؟ يغالط من مرحلة الرو ماتيريال، من الخامة، في الداخل معها من البداية، فيخلي التكوين حق الميوكس هذا يكون ميوكس بأقل لزوجة فيسهل عملية طرده. دواء الأمبريكسول يعمل تحفيز لحاجة يسموها السيرفكتانت تايب كم؟ تايب 2 نيموسايتوز. سيرفكتانت act as ايش؟ anti glow factor، بمعنى يؤثر على مادة في الجهاز التنفسي تسمى سيرفكتانت. ايش نوعها؟ نوعها 2 نيموسايتس سيرفكتانت من النوع رقم كم؟ رقم 2، الذي لها تأثير مضاد لإيش؟ للجلو، للغرة، بمعنى لها مضاد للزوجة، بمعنى انها تقلل التصاق المخاط مع مع جدار الشعب الهوائية. طيب اذا منعت انه الميوكس اللي تكون ما يلتصقش في الجدار حق الشعب الهوائية، هل بيحصل معانا تأثير؟ يقول لك لا، لن يحصل. حلو، ركز على هذه النقطة. امبريكسول فين شغله؟ يحتاج المادة اللي يسموها تايب 2 نيموسايتس سيرفكتانت، اللي اساسا هي موجودة في الجهاز التنفسي وتمنع